يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها أن يقدم لكم هذه المادة. أنت وربطكم بمثال هذا حتى لا تسأل أرغبكم أنت. هذا وصف رفع مكتفى به. قلنا سد مسد ماذا؟ سد مسد الخبر، لأن هذا مبتدأ من ناحية يحتاج إلى خبر، واسم فاعل من ناحية أخرى يحتاج إلى فاعل، وليس عندنا كلمة واحدة فجمعنا بينها قلنا فاعل سد مسد الخبر. إذا الآن أنت لست بحاجة إلى مذكرة،
نسب